هل الشتا وانا بستك وحشني ان اتدفى معاك، وحالي بعدك ما يصرش، والقهوه فاضيه ما يضرش، والقهوجي جالي ورجع، والسحلب المغلي سقع، وسجايري خلصت من زمان، انا كل في غيابك دخان، نايمه الكوفيه مطرحك مغزوله من صوف الاحزان، والساعه برضه مأخره، والوقت ماشي من سكات، ومنقد الشيشه ورا الجمر فيه من بدري مات، انت اختفيت من بعدها مطر وبرد ودربكه، ومكان ايديك اما فضي احتلوا جيش التكتكه، والشمس في كشف الغياب ما بقتش بعدك مخلصه، بردان بدونك في النهار والصغرى سبعه في المساء. بردان ايه؟ بردان بردان بدونك في النهار، بردان بدونك في النهار والصغرى سبعه في المساء. قصيده الحقيقه يعني انا استمتعت بيها جدا، ما كنتش عارف صراحه ان عمر بيكتب القصائد بالمستوى ده. هو النهارده ملوش مزاج يتكلم عن شعره، ده من حقه، المؤلفين مالناش دعوه بيهم. انا بس بشكر المونتير اللي اشتغل على القصيده، يعني بشكره. لا يعني احنا نفسنا طبعا زو. احمد سيد زميلنا شاطر جدا، بس احنا نفسنا ان احنا انت تختار مكان يعجبك وتتمشى فيه كده ونصورها لك جدا عشان نبقى نذيعها باستمرار، لان أوكي. احنا بنحب الشعر. اوكي خلاص، كنت انت بتقراه دي حاجه ثانيه. لا لا بنحب الشعر. انا بحبه. الشعر هو الفن اللي يلخص لك حكايه طويله